وبالتالي كيكونوا عندنا لي زاكسيون حنا كنخرجوا منهم لي سوليسيتاسيون. دابا غادي ندوزو نشوفو كيفاش كنحسبوا لي سوليسيتاسيون على حساب لي كا لي كاينين. قبل ما ندوزو نشوفو لي غولاسيون اللي غادي يمكننا نحسبوا هاد لي سوليسيتاسيون، خصنا نعرفو لي تيرم اللي غادي نبقاو نخدمو بهم في هادوك لي غولاسيون. كاين الجي ماكس، ملي كنسمعو جي ماكس هي لونسومبل ولا لا سوم دي زاكسيون بيرمانون دي فافورابل. لا سوم دي زاكسيون بيرمانون ديفافورابل، وهنا في الجيمين هما لا سوم دي زاكسيون بيرمانون فافورابل. غادي تقولوا لي اش كيعني هاد لي زاكسيون بيرمانون فافورابل و ديفافورابل؟ انا نشرح لكم. كاينين بعض الخطرات كيكونوا دي زاكسيون بيرمانون اللي هما فافورابل، يعني كيعاونوا. اشنو هما اش كتعني هاد كلمه فافورابل؟ كيعاون في لا ستابيليتي ديال هاد لوفراج، كيعاوننا. بالعكس هو ماشي شارج اللي كتهرس لينا لوفراج ولا كتخرج لينا على لوفراج، انما هي سيتون شارج اللي كتعاوننا باش نحصلوا على لا ستابيليتي دو لوفراج. هذه هي ليدي. ديفافورابل هي هما لي شارج ولا لي زاكسيون بيرمانون اللي ما كيعاونوناش باش نحصلوا على ستابيليتي دو لوفراج، انما هما كيدمروا لينا كيخرجوا لينا على هاد لوفراج ديالنا. نعطيكم مثال ديال واحد لاكسيون بيرمانون كي فافورابل وواحد لاكسيون بيرمانون كي ديفافورابل. نبداو بلاكسيون بيرمانون كي فافورابل. ناخدو واحد الدال، ناخدو دال بنينا فوقها، بنينا واحد. نعطيكم مثال اللي كنت استعمل في واحد الفيديو سابق. بنينا عليها هذيك لا طابل ديال لا كويزين. هذه عباره عن شغل باردون، عباره عن اكسيون ولا شارج بيرمانون، حيت ديما غادي تبقى، ما غاديش تبقى تحيد ونرجعوها. وعباره عن شارج اللي هي ديفافورابل. علاش؟ حيت بالعكس هي كتزيد تقل هذا الضال، كتزيد تقل هذا الضال، هاد لاضال زاد الثقل ديال هاد الطابل دو كويزين. وبالتالي فهي ما كتعاونش ستابيليتي، انما كتعاوننا باش يدمر ما كنقولش يدمر، مشات الكلمه، المهم باش طيح لينا هذيك لاضال. وبالتالي عطيتكم مثال على اكسيون بيرمانون ديفافورابل. دابا غادي نعطيكم مثال على اكسيون بيرمانون فافورابل. نعطيكم مثال. عرفتوا لي باراج؟ الباراج هو ان موين pour stocker l'eau. On utilise des barrages pour stocker هاد l'eau. وبالتالي ناخد واحد الشارج بيرمانون اللي هي البوا ديال هاد الباراج. سي اون شارج بيرمانون فافورابل. علاش؟ تو سامبلومون حيت كتعاوننا في لا ستابيليتي. هاد الماء اللي غادي نستوكيو في هاد الباراج غادي يطبق لينا دي فورس في هاد الاتجاه، ولكن هاد البوا كيشد لينا لوفراج يبقى واقف، وبالتالي كيعاون لوفراج يبقى ستابل يغيزيستي لو. هنا كنهضروا على دي شارج بيرمانون كي سون فافورابل. وبالتالي غادي ندوزو نعرفو كيو ان اللي هي واحد اكسيون دو باز. اكسيون دو باز اللي كنسميوها اكسيون دو باز، وخص يكون واحد اكسيون فاريابل. دابا كيكونوا عندنا بزاف، يمكن يكونوا عندنا بزاف ديال لي زاكسيون فاريابل، كناخدو حنا كنختاروا واحد فيهم وكنسميوه اكسيون دو باز وكنسميوه كيو ان، والاخرين لي زوتر اكسيون فاريابل. هادوك اللي بقاو لي زاكسيون فاريابل اللي زعما كنحيدو منهم هذاك اللي اختارينا اكسيون دو باز كنختارو بطريقه عشوائيه، حنا اللي بغينا كناخدو، ماشي ما عندناش مشكل.
هادوك اللي بقاو غادي يتسموا اكسيون، غادي يسموه كيو اي، اللي هو كيو اي 2 كيو 3 كيو 4 على حساب النومبر دي زاكسيون فاريابل اللي عندنا. وغادي نختاروا واحد فيهم هو اكسيون دو باز. دابا عرفناكم بهاد لي تيرم اللي غادي نستخدموا في هادوك لي غولاسيون ديالنا. دابا ندوزو نشوفوا لي غولاسيون اللي غادي تمكننا من حساب لي سوليسيتاسيون. دابا غادي نشوفوا كالكول دي سوليسيتاسيون. باش نحسبوا لي سوليسيتاسيون كاينين جوج حالات، سواء نخدموا في ايطا ليميت اولتيم، سواء نخدموا في ايطا ليميت دو سيرفيس. غادي هاد البارتي الاولى غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا كالكول دي سوليسيتاسيون في ايطا ليميت اولتيم. كاينين دو سيتوياسيون، سواء on va travailler avec la situation ديال situation durable et transitoire، ou bien au transitoire عندنا جوج سميات، سواء نسميوها durable soit transitoire، ou bien on va travailler avec la situation accidentale، soit durable transitoire soit accidentelle. ملي شكون هو الفرق باش نشرح لكم، باش ما نعطيكم غولاسيون طاق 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 وباش تحفظوهم باش تخدموا بهم. باغ كونطخ خصكم بعدا تفهموا اش كتعني هاد السيتوياسيون دورابل ترانزيتوار، اش كتعني هاد السيتوياسيون اكسيدونطال. تو سامبلومون في هاد السيتوياسيون دورابل ترانزيتوار ما كناخدوش هادوك لي زاكسيون. عقلتم ملي درنا لي زاكسيون اكسيدونطال ولا اكسيدونتيل اللي هما لي سييزم، العواصف والى اخره، اش كنا قلنا راه يمكن ندخلوهم في الحساب يمكن ما ندخلوهمش. فهادوك لي بي اللي كاينين فيهم الزلازل بزاف راه غادي ندخلوهم في الحساب، سينو ماشي بالضرورة ندخلوهم. داكشي علاش قلت لكم راه في ايطا ليميت اولتيم يمكن ندخلهم يمكن ما ندخلهمش، وبالتالي الا دخلناهم كنخدموا، الا ما دخلناهمش يعني الا ما اعتبرناش هادوك لي زيفور ديال اكسيدونتيل كنخدموا في ايطا ترانزيتوار ولا دورابل. ملي كندخلوا هادوك لي زاكسيون اكسيدونتيل كنكونوا في سيتياسيون اكسيدونتيل. هذا هو الفرق بيناتهم. يعني هاد الحاله ما كنخدموا بلي زاكسيون اكسيدونتيل، هنا كنخدموا بلي زاكسيون اكسيدونتيل. هنا كنخدموا غير بلي زاكسيون بيرمانون او لي زاكسيون فاريابل. هنا كنخدموا بلي زاكسيون بيرمانون فاريابل اي اكسيدونتيل. باينه. دابا غادي نشوفوا لي غولاسيون. وصلنا للحساب. سوليسيتاسيون في هاد الحاله كتساوي 1.35 جي ماكس زائد جي مين زائد غاما كيو ان فوا كيو ان زائد واحد لاصوم ديال 1.3 فوا إبسيلون اي فوا كيو اي. هاد جي ماكس جي مين كيو ان كيو اي راه كنا عرفناهم، عرفت لكم راه كيكونوا في المعطيات. كنقولوا البوا ديالو كيساوي كذا كذا تقنا عليه واحد لا شارج بيرمانو كتساوي كذا كذا تقنا عليه واحد لا شارج فاريابل كتساوي كذا كذا. يعني هادو عندك الجي ماكس، عندك الجي مين، عندك كيو ان، عندك كيو اي. يكفي تعرف التعريف ديالو باش تحسبهم حيت ديجا كاينين في المعطيات. اش غادي يخصكم؟ انا نقول لكم اش غادي يخصكم. غادي يخصكم هاد غاما في ان وغادي يخصكم هاد غاما اي. هاد غاما في ان كاينين جوج حالات دو فاسون جينيرال كيساوي 1.5. كيو ان اش قلنا في كيو ان هو واحد لاكسيون اللي هو فاريابل اللي كنختارو كنسميوه اكسيون دو باز. هاد غالبا هاد الكوافيسيون كناخدو 1.5 بوغ توت لي فاريابل دو باز اللي اختارينا. ولكن كاينين حالات خاصة كناخدو كيساوي 1. هذه هي ك جينيرال. ولكن كاينين دي كا بارتيكولي اون برون هاد غاما كيو ان كيساوي 1.35. في هاد الحالات يمكن نذكروا باللي كناخدو هاد الفاريابل حيت قلنا الفاريابل دو باز راه داخلين فيها لي شارج ديكسبلوطاسيون ملي كيكون الناس اللي مثلا بالنسبه لنظر الناس اللي
كيدوزو على هذيك لاضال الثلاجه، حتى الشونجمون كليماتيك. مثلا التمبيراتور ملي كتزاد الحراره راه كتطبق واحد الشارج اللي هي فاريابل على هذيك الدار. وبالتالي كناخدو هاد لو كوافيسيون كيساوي 1.5 دو لو كا جينيرال. ولكن ملي كتكون مثلا التمبيراتور هي اللي اختارينا كوم، حيت التمبيراتور راه داخله في لي زاكسيون فاريابل. الا كانت هي اللي اختارينا كوم، حيت قلنا هاد الفاريابل دو باس كنختارو بطريقه عشوائيه، حنا كنختارو كيف ما بغينا بين لي زاكسيون فاريابل. الا كان هاد التمبيراتور هو اللي اختارينا كوم ان شارج ان فاريابل دو باس، غادي ناخدو هاد الكوافيسيون كيساوي 1.35. في لي زوتر كا ملي كنختارو ان اوتر فاريابل دو باس كوم كو ان، كوم ان فاري ان اوتر باردون ان اوتر فاريابل ديال سميتو فاريابل جي ميكسكوز. الوغ في هاد الكا جينيرال ملي كناخدو ان اوتر اكسيون فاريابل كوم واحد كوم ان اكسيون دو باز، كناخدو جينيرال كناخدو 1.5. الحاله الوحيده كاينه ملي كناخدو التمبيراتور، راه كناخدو 1.53. ساهله بسيطه. دابا بقات المشكله في هاد